صباح الفل عليكم. الفاهيتا بطريقة سهلة وبسيطة وهتعجبكم. عندي معلقة كبيرة بابريكا، نص معلقة كمون، نص معلقة كزبرة، نص معلقة ملح، والليمونة دي. هحط التتبيلة بتاعتي كلها على بعض ما عدا الليمون 3 ساعات تقريبا في التلاجة، هنتبلهم ونحطهم في التلاجة. بعد كده هعمل بصل، فلفل احمر واصفر، واللي عايزه كمان فلفل اخضر تمام، بس الفلفل الاحمر والاصفر دول اللي كانوا عندي. طلعتهم من التلاجة بعد 3 ساعات، حطهم في التتبيلة بتاعتهم ما عدا الليمون. حطيتهم في الصينية بتاعتي، تكون الزيت بتاعها سخن علشان تاخد صدمة الفراخ أول ما تنزل. أنا هنا عاملاها الوراك المخلية. أفضل حاجة للفاهيتا الوراك، بتبقى تحفة ومش بتاخد سوا خالص. أنا كده حمرتها من على الوشين، بتاخد تقريبا دقيقة ونص أو دقيقتين. بتبقى طرية جدا وحلوة جدا، مش قادرة أقول لكم رهيبة قد إيه، بجد حلوة قوي قوي، هتعجبكم جدا لو عملتوها. وسهلة وسريعة جدا بقى، خصوصا ان المدارس دخلت علينا، فبجد حلوة قوي. والولاد طبعا بيحبوا الأكل اللي هو بتاع بره، فدي بجد أكلة حلوة جدا. أنا هطلع خلاص الفراخ بتاعتي والليمونة بتاعتي، هعصر عليها الفراخ. الليمونه بتاعتي هعصرها على الفراخ تمام. في نفس الطاسه بتاعتي علشان اخد طعم التوابل بتاعت الفراخ وريحه الشوي بجد حلوه قوي. هنزل بالبصله دقيقه بس كده لحد ما تدبل شويه، بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. شايفين دبلت بس مش اكتر. طبعا النار بتاعتي متوسطه ومش عاليه. وهروح اول ما تدبل البصله اروح منزله الفلفل بتاعي، ولو عايزين تزودوا فلفل اخضر برضو بيبقى حلو جدا. وهقلب برضو دقيقه واحده بعد كده وبس خلاص. اللي بيحب الخضار بتاعه مش طري مش ناشف، بيحبوا طري، خليها تقريبا دقيقتين على النار. انا كنت عامله رز ابيض هنا، مش قادره اقول لكم الريحه حلوه قد ايه، الطعم تحفه قد ايه. بجد اتمنى ان انتوا تجربوها، اكله سهله وبسيطه، مش هتقفوا في المطبخ كتير، تقطعوها كده شرايح وتحطوها. رائعه رائعه رائعه. اتمنى ان انتوا تجربوها واتمنى تعجبكم. تنسونيش في اللايك وفي الشير والسبسكرايب. شكرا جدا جدا ليكم. شايفين التقديم حلو ازاي؟ شكرا جدا ليكم. سلام.